بتدعي كتير وحاسس إن مفيش حاجة بتحصل؟ طب تعالى أقولك حاجة، مفيش دعوة بتدعيها إلا وربنا سمعها وعالم بيها. ربنا سبحانه وتعالى قال: وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان. صدق الله العظيم. بس اسأل نفسك سؤال مهم: هل أنا بدعي ربنا صح؟ ولا يمكن بقول الكلام وخلاص؟ تعال نضرب مثال بسيط. لو أنت محتاج حاجة من مديرك أو من مسؤول كبير، أكيد هتدخل عليه بأدب وتتكلم باحترام وتختار كلامك كويس. ولله المثل الأعلى. أنت داخل تطلب من ربنا سبحانه وتعالى، يبقى أول حاجة تبقى عارف أنت بتطلب من مين. تاني حاجة، ودي أهم حاجة، اليقين. يعني تبقى واقف قدام ربنا وأنت متأكد إنه شايفك وسمعك وقادر يحقق لك اللي نفسك فيه. خلي عينك مكان سجودك، وخليك مؤدب في صلاتك، وابعد عن الحركات الكتير اللي ملهاش لازمة، وكلم ربنا من قلبك بأي لغة وبأي لهجة، لأن ربنا سبحانه وتعالى قال: ونحن أقرب إليه من حبل الوريد. يعني أنت فعلا واقف قدامه طول الوقت، مش بس وأنت بتصلي. ولما تدعي، ادعي وأنت مصدق من جواك إن ربنا هيقبل دعائك، مش بتجرب حظك وخلاص. ولو الحاجة دي غالية عليك قوي وكنت ممكن تعيط علشانها قدام أي مخلوق، أعيط لربنا، وخليك لحوح في الدعاء، واحمد ربنا إنك أصلاً لسه قادر تقف بين إيديه. دي مش شطارة منك ولا لأنك أحسن من غيرك، ده فضل كبير من ربنا، نعمة عظيمة إن ربنا لسه قابل يسمعك. بدليل إن في ناس كتير تيجي ساعة الصلاة وتتحجج بأي حجة علشان تهرب منها. فاحمد ربنا إنه لسه فاتح لك الباب، وما تبصش وراك، ركز في اللي جاي، لأن الموت حق علينا كلنا، ومحدش ضامن يعيش لحظة كمان. يبقى لازم نشتغل اليوم ده، اليوم اللي هنقف فيه بين إيدين ربنا. يا رب اجعل خير أيامنا يوم وقفنا بين يديك. ولو كنت بعيد، ارجع لربنا وقول له: يا رب أنا راجع لك. وربنا سبحانه وتعالى قال: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا. صدق الله العظيم.